Salut tout le monde, j'espère que vous allez tous bien. Dans la vidéo d'aujourd'hui, je vais vous donner des conseils sur les cités universitaires et surtout en Algérie. Avant de voir cette vidéo, n'oubliez pas de vous abonner, d'activer la cloche des notifications pour que vous puissiez voir toutes mes nouvelles vidéos. N'hésitez pas à partager cette vidéo avec votre famille et vos amis. Laissez-moi des commentaires me disant comment vous vous en sortez dans les cités universitaires. Et on commence. Alors, comme premier conseil, inscrivez-vous au début à la fac et puis inscrivez-vous dans la cité universitaire, celle qui vous est suggérée. هنايا قلت لكم سجلوا في الفاك. قد ما تسجلوا بكري في الفاك قد ما راح تسجلوا بكري في لا سيتي universitaire. كي تسجلوا بكري راح يكون عندكم لو شوا باش تخيروا لا شامبر. Alors, quand vous inscrivez tout, vous pouvez choisir une chambre qui vous convient. Évitez de choisir les chambres qui sont près des escaliers parce qu'il y a beaucoup de bruit. هنايا قلت لكم كيما قلتها من قبل قد ما تسجلوا بكري في لافاك راكم رايحين تسجلوا بكري في الاخر في الإقامة الجامعية. كي تسجلوا بكري راح يكون عندكم الخيار باش تخيروا الشومبرا اللي تعجبكم. كي تخيروها شوفوا دوك نمدلكم دوطخ كونساي واحد اخرين. هذا بلا ما ننسى، ما تخيروهاش قدام الدروج لخاطر قدام الدروج يطلعوا يهبطوا ويديروا الحس. هذا عفسه ثاني مش مليحه كي تكون في وقت الرقاد وثاني في وقت لا ريفيزيون لي زيكزامان. Quand vous choisissez une chambre, vérifiez la chaudière, si elle fonctionne ou pas, sans oublier de vérifier les prises électriques, la lampe de la chambre, les fenêtres aussi. Il y a des fenêtres qui font pénétrer le froid. N'hésitez pas à acheter des joints. Vérifiez s'il y en a des trous dans les murs ou bien dans les placards. هنايا واش قلت لكم كي تخيروا لا شومبر شوفوا تولهوا لا شودير اسكو راهي تخدم ولا ما تخدمش. شوفوا ثاني لي بريز الكتريك باش تقدر تشارجي بورطابل ولا البيسي تاعك. شوفوا حتى اللمبه هذيك تاع الشومبرا باسكو كاينين راهم دايرين دي نيون. شوفوا لي نيون هذاك يمشي ولا نو. زيدوا ثاني فنتر سي. شوفوا التياق كاينين تياق هكا هما نتاع حديد. لي بوردور تاعهم راهم تاع حديد. ما بين التيقه والحيط كاين فراغ. هذاك الفراغ يدخل منه النو كيما صرات لي في شومبرتي انا. كي تصب المطر تدخل لي كامل الشومبره. وانا ما تولهتش باش نروح نشري جوان. كي تشري جوان وتجي تحط ما بين التاقه والحيط على بالك لا الريح لانه تدخل لك من التاقه. باش ما تصراكمش واش صرا لي انا. une autre chose, شوفوا ثاني الا كاينين دي ترو في البلاكار ولا في الحيوط تاع الشومبره. الا كاينين ديروا الا كاين اي مشكل نتوما تروحوا لشيف بافيون تقول ها هو المشكل اللي عندي. تكتب لكم ان بون وتروح تحوس على لاجون اللي يخدم لك هذيك الحاجه. يخدم لك هذيك الحاجه واللهم بارك. Nettoyez toute la chambre, la fenêtre, les placards, la porte de la chambre. كي تخيروا لا شامبر راكم شفتوا واش كاين فيها قبل ما تجيبوا قشكم والكتابات تاعكم. حتى الا كان عندكم بيسي ولا صا ديبون واش عندكم. المهم نظفوا لي بلاكار. نظفوا جبدوا هذوك لي كنابي خرجوهم من لا شامبر وحطوا نفضوها ديريكت. انفضوها شلوها بيان. غسلوا مليح لي بلاكار. غسلوا التاقه. غسلوا سورتو لي بلاكار باسكو لي بلاكار راح تحطوا فيهم قشكم ولا الماكله. Ramenez avec vous 2 cajots en bois, un pour mettre les légumes et l'autre pour mettre les chaussures. هنا واش قلت لكم جيبوا 2 كاجوات تاع جيبوا 2 كاجوات هذوك تاع الحطب ماشي تاع النيلو. الا لقيتو نيلو ديو نيلو. الا لقيتو حطب راهو مليح. واحد تحطوا فيه حاشاكم صبابطكم وواحد تحطوا فيه الخضره الا كنتو تحبوا طيبوا نتوما بيديكم.
N'hésitez pas à ramener des étagères en bois pour les mettre dans les placards pour mettre vos habits. هنايا إلا قدرتوا تجيبوا الحطب هكذا وتديوهم وتقصوهم باش يجيو باش يجيو دي زيتاجير في البلاكار تاعكم. هذاك البلاكار رايحين ديروه سا ديبون الا كنتو في زوج في شومبرا ولا صحتك شومبرا وحدك راك بيان. لا كنتو في زوج باين بلي رايحين ديرو دي بلاكار. البلاكار من الفوق تحطوا القش ومن تحت حطوا الخضره وتفهموا في زوج. الا كنتو في زوج بلاصه تحطوا فيها الماء يعني رايحين طيبوا بها الوغ. والكاجو الاخر هاي باينه كل وحده تحط صبابطها منا. حطوهم بون خليوهم في النهار خليوهم في التاقه ومن بعد عاودوا دخلوهم للشومبره باسكو في النهار او يتهواو ومن بعد تعاودوا تردوهم حطوهم تحت لي كانابي ولا شوفوا بلاصه اللي كانت الشومبره كبيره شوفوا وين تحطوهم. Alors, si vous avez les moyens pour peindre votre chambre, ne vous en privez pas. إلا كان عندكم الإمكانيات باش تصبغوا لا شامبر تاعكم ما تبخلوش رواحكم. واش هي في الإقامة الجماعية واش لازم عليك انت تشري الصبغة ولا انت تشري الصبغة البيدون تاع الصبغة تجيبيه لاسيتي وديري بون وتحوسي بون عند الشيف بافيون ومن بعد تحوسي على لاجون اللي يصبغ لك يصبغوا نورمال ما يقولوا لك والو. Bon, décorez votre chambre pour que vous soyez à l'aise. هنايا ديكوريو لا شامبر تاعكم باش تكونوا à l'aise. قد ما ديكوريتيها بالشي اللي عندك مش حنقول لك انا اشري باسكو مصاريف تاع الجميع راهم بزاف. بالشي اللي عندك جيبي من داركم جيبي من اي حاجه حوايج زايدين حطوهم ديكوريو بهم الشامبر باش تكونوا à l'aise فيها باسكو لا شامبر راح تقعدوا فيها بزاف. سا ديبون 3 ans تاع الليسانس ولا تكملوا 5 ans حتى الماستر. Bon, une autre chose, une autre chose, si votre chaudière ne marche pas, ne fonctionne pas, vous pouvez acheter des résistances électriques pour vous chauffer à l'hiver. هنايا إلا كان لا chaudière تاعكم ما تمشيش نتوما شريو شوديير هذيك لي الكتريك هما يتباعوا كاينين هكذا حمر ولا البويض هذوك الطوال. نتوما سيو شري وحده اللي تساعدكم في لو بري شعلوها في النهار ما تشعلوهاش كامل ديما بالناقص وديما خليو لايغاسيون و اتونسيون في الليل ترقدوا وتخليوها شاعله. اتونسيون في الليل كي تجي ترقد ولا ترقدي طفيها وخلاص طفيها ونحيها من لابريز. Bon, oui, si vous étiez des personnes qui aiment cuisiner, achetez aussi une résistance électrique pour cuisiner. إذا كنتوا تحبوا تطيبوا نتوما وحدكم ما تنساوش تشريو هذيك الريزيستانس. كاينه ريزيستانس كاين دو جور دو ريزيستانس. كاينه واحده مدوره فيها السلك وكاينه الاخرى جايه بيضه ومن هكا شويه فيها دوائره كحله ثم وين تحطوا الطيبو. المهم اشريو هذيك اللي فيها السلك باسكو راهي سهله الا كان فزدت لكم راكم نتوما بعد تقدروا تعاودوا تريباريو هذاك السلك وتعاودوا تمشيوه. حاجه ثاني كونساي واحد اخر اتونسيون كي تنوضوا الصباح تجيو طيبوا باسكو كاينين اللي ينوضوا في وقت واحد ويحطوا كامل يطيبوا في الريزيستانس هذيك قادره دير اون ماس اللي تهبط الكونتور. سيو تبعدوا ما بيناتكم على بالي بلي ما تقدروش تعرفوا بصح سيو كيفاش ديروا باش ما يهبطش الكونتور وإلا كان هبط قولوا لاجون يطلعوا نورمال. Un autre conseil, quand vous ramenez votre bagage, ramenez-les dans des sacs et des valises qui ne sont pas lourds. هنايا واش قلت لكم كي تجيبوا الباكاج تاعكم ما تجيبوهمش في كابات ولا فاليزات اللي يكونوا هما بعد ثقيل. جيبوا في كابه اللي تكون كابه ولا فاليزه اللي تكون هي بعد خفيفه باش كي تهز غير لو بوا تاع القش ما تهزش لو بوا تاع لا فاليز اللي راهي ثقيله وتزيد تهز لو بوا تاع القش باسكو سافا دوبلي. هذه عديت عليها راني نصحتكم بها.
J'espère que je vous ai aidé avec mes conseils. N'oubliez pas de me dire vos propres conseils en commentaire pour que les autres puissent les aider. Bye, à une autre vidéo.